السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي، اليوم إن شاء الله ماشي نشارك معكم نهاري، واحد النهار مبروك والنمر واحد تبارك الله غادي يطلع. بسم الله، غندير معكم فطوري هو الأول. نشارك معكم احبابي واحد بوشيار فاعل تارك، بوشيار ديال والدينا وجدودنا بخير تبارك الله. هانتوما تشوفوا بقى معايا احبابي حتى تشوفوا بوشيار ديالي كي داير، غادي يعجبكم ان شاء الله. وكنتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم بوشيار ديالي، وشاركوا احبابي في القناة ديالي. الله يجازيكم بخير ومرحبا بكم عندي وقتاش ما بغيتو. ها انتم بوشيات ديالي جا غزال، انا نتبكر احبابي وعجنت بوشيار، درت فيه شوية الخميره، ها هو خمر، وهنا دابا كنطيبو باش يفطروا وليداتي. ايوا نتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم بوشيار ديالي. ردوا عليا شوفوا واش وقولوا لي واش عجبكم ولا ما عجبكمش. ها هو وجدت لكم فطور يا حبابي، مرحبا بكم. تفطروا معايا ونتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم فطوري. ودابا ان شاء الله غنفطر وليداتي، عمرت لهم كويس داتاي وغادي نفطرهم ان شاء الله. ويبقاو معنا احبابي حتى تشوفوا البقية ديال الفيديو، غزال البقية ديال الفيديو في الاخر غتعجبكم احبابي. مرحبا بكم. شوفوا احبابي الوشير ديالي تبارك الله طلع زوين، نمر واحد. تمنيت احبابي يكون قدامكم، والله الا تمنيت يكون قدامكم مع الزويته بلديه. عندنا احبابي حنا ما كناكلوش غير الحلاوة. ها انتم شوفوا كيف طلع احبابي، حنا كنديروا غير الزويته بلديه. ايوا احبابي ها انتم معنا ماشي ان شاء الله. دابا فطرنا الحمد لله، ماشي نديرو معكم واحد الخريجه فعلا تاركه. ايوا حبابي غادي تقولوا لي فين مشينا. واحد المدينة العتيقة، عزيزه على كل واحد. عندنا شي عائلة حبابي تما، وقلت نشارك معكم مشي العائلة ديالي. الله يجازيكم بخير. هانتوما غادي تشوفوا معنا الفيديو، غادي يعجبكم ان شاء الله. وكملوا الفيديو الله يجازيكم بخير وغادي يعجبكم. وكنتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم احبابي. فيه ما يتشاف احبابي فيه. انا كنصور لكم كلشي غتعرفوه احبابي. هاد الجريدة ديال شنو هي احبابي؟ la piscine والقهوة باب فاس، ديال باب فاس العتيق. فاحبابي كما تعرفوا راه برد الحال، ما كاين حد، غير بغينا ندوزو دزنا لديك القهيوه وبقاو الدراري يدوزو يلعبوا في الجريدة ودوزناهم. ايوا كنتمنى الله تعالى تبارك يعجبكم الفيديو ديالي احبابي، وتشاركوا في القناة ديالي، وشرفونا واحد اللايك احبابي، الله يجازيكم بخير، ومرحبا بكم عندي. ها انتم كما كتعرفوا احبابي دابا حيت برد الحال والدراري كلشي في المدرسة وهذا راه خاوية la piscine. ها حنا يا حبابي مشينا بينا الوليدات يلعبوا شوية في ديك الجريدة، وغنمشيو ان شاء الله لواحد العائلة ديالنا مدينة عتيقه، مدينة عتيقه. مرحبا بكم وليدات هاد المدينة، مرحبا بكم تفرجوا في الفيديو ديالي وتشوفوا المدينة ديالكم غزاله تبارك الله، هي هما ليها. ايوا نتوما حبابي تغدينا تما في هاد المدينة العتيقة تبارك الله. هذوك الناس الشرفاء فرحوا بينا، الله يجازيهم بخير. ايوا احبابي كنتمنى الله تعالى تبارك يعجبكم الفيديو ديالي، والله يجازيكم بخير. شرفونا بواحد اللايك وواحد بصيمة، الله يجازيكم بخير.